عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به فنتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. ألا إن شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. صدق اللہ العظیم. ہر قسم کی تعریف، تکبیر، تحمید، تقدیس اور تقدیر اللہ احکم الحاکمین کے لیے ہے. درود و سلام امام الانبیاء، اشرف الانبیاء، امام الرسل، خاتم النبیین، رحمت للعالمین، شفیع المذنبین، جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی قدر پر. محترم بھائیوں، اللہ رب العالمین کے فضل اور توفیق سے گردش ایام کے بعد مجھے اور آپ کو اللہ نے
سنت ابراہیمی کو دوبارہ دیکھنے اور اس پر عمل کرنے کا انشاءاللہ العزیز موقع عطا کرنا ہے۔